النهاردة أنا معايا الخشبة دي ومعايا كمان مراية مكسورة، هبدأ أشتغل عليهم. قبل ما أبدأ أحب أعرفكم بنفسي، أنا رانيا علي ودي قناتي لإعادة التدوير والأعمال اليدوية. أول حاجة هنعملها إن احنا هنصنفر الخشبة دي لأن السطح بتاعها كان ناعم، فلو السطح ناعم مش هيقبل مننا أي لون. عشان نبدأ نأسسه يعني. فبعد كده هجيب اللون الأبيض البلاستيك العادي، وهبدأ أجيب سفنجة وهبدأ أأسس بيها. أنا بعد ما هأسسها كده هسيبها تنشف ونرجع نشتغل عليها تاني. دلوقتي خلاص بعد ما نشفت هنبدأ نلزق عليها المراية. انا هلزق المراية بالغيرة الابيض. بس بالشكل ده كده. دلوقتي وانا كان عندي القواقع دي، انا هبدأ الزقها على الحروف حوالين المراية. بالشكل ده كده. الناحية التانية زيها برضو. احنا هنا بقى في الاجزاء دي هنبدأ نلزق عليها برضو. دي كانت مع القواقع يعني، فهنبدأ نلزقها بيها. بالاشكال كده. طبعا طريقة التشكيل اللي حوالين المراية دي كل واحد وذوقه يعني. كل واحد على حسب ما هو حابب يعني يشكل حوالين الإطار بتاع المراية ازاي.
انا هكمل بقى حواليها بالطريقة دي، وبعدين هتنشف ونرجع تاني نشوف هنعمل معاها ايه او هنشتغل عليها بايه تاني. دلوقتي خلاص انا خلصت لزق وكمان نشف، هيبدأ بقى دور التلوين. انا عاملة دلوقتي لون فيروزي، الطريقة بتاعته هتظهر لكم في علامة الاي. هنبدأ بقى نلون. الفرشة لازم تبقى ناعمة عشان تدخل في الفراغات، ونبدأ ندق بيها كده عشان اللون يدخل في كل الأماكن. أنا نسيت أقول لكم إن أنا حاطة على اللون غير أبيض. أنا هكمل تلوين بنفس الطريقة وارجع لكم تاني. دلوقتي اللون الفيروزي خلاص نشف، هنبدأ نجيب اللون البيج. اللون البيج ده بيتعمل ازاي؟ اللون البيج ده الاساس بتاعه ابيض، يعني اللون الاساسي ابيض، وبنحط نقطة صغيرة من اللون البني وبنبدأ نقلب لغاية ما بيدينا اللون البيج كده. دلوقتي انا هبدأ اجيب الفرشة يعني همسحها من اللون قوي، وابدأ امشي على الاماكن اللي هي العالية بالطريقة دي. بالشكل اللي انتوا شايفينه كده. بس بالشكل ده. دلوقتي انا هكملها كلها بقى وهرجع اوريكم شكلها لما خلصت بقى عامل ازاي. ده شكل المراية لما خلصت. عايزة اقول لكم حاجتين. اول حاجة، لو ما عندكيش خشبة تلزقي عليها المراية، عادي ممكن تستعملي الكرتون. وتاني حاجة، ان احنا بنبقى عاوزين بس ستاند للمراية. ستاند ممكن بيتباع او ممكن بنعمل له واحد من الكرتون. لو عايزين تعرفوا طريقة الستاند اللي من الكرتون ممكن تكتبولي وانا اعمل لكم فيديو عليه. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.